السلام عليكم. اليوم جبت لكم وصفه تاع لوبيا خضراء بزاف تجي بنينه. جربوها بهذه الطريقة ورجعوا لي الخبر. بعد ما تكونوا نقيتوها وقطعتوها على حسب الطول اللي حبيتوه وتجيو تغسلوها. من بعد انا كنت جبت شوية صدر تاع الدجاج، تحبوا تستغنوا على هذه الخطوة كيما تحبوا. انا درت شوية برك نص صدر تاع الدجاج، قطعته مكعبات وقليتوه في شوية سمن ومغرفه تاع موطرد. ومن بعد حبه تاع بصل صغيرة ولا نص حبه تاع بصل كبيرة مع سنة تاع ثوم، كنت رحيتهم حطيتهم يتقلاو مع بعضهم مع شوية جومبو، حبه حلاوة وفلفل عكري حلو. ومن بعد جبت زوج حبات طوماطيش سكرفشتهم bien وفرغتهم على هذاك البصل اللي كان عندي بعد ما كنت قليت فيه اللوبيا الخضراء تاعي وشوية رند. voilà انا قدمتها مع بطاطا مقلية، وانتم تحبوا تقدموها مع وشنو حبيتوا. تجي بزاف بنينه، جربوها ورجعوا لي الخبر. سلام.